وتنفجر في هيئة طارق أعظم، تاركة بعد موتها أغرب ظاهرة في الكون: الثقب الأسود. ربما تحتوي مجرتنا على الملايين من هذه الثقوب، ولكن يوجد الآن دليل على شيء أكثر شؤما: ثقوب سوداء بأحجام وقوى هائلة يصعب تخيلها. هذه مجرة كبيرة ومباشرة في مركزها ثقب أسود لا يمكنكم رؤيته، تساوي كتلته كتلة ملايين الشموس. يقوم علماء الفلك الآن بدراستها بتفصيل غير مسبوق، وجدوها أكبر وأقوى وأكثر تدميرا مما قد تخيله أحد. ونعتقد أن هذه الثقوب السوداء بعيدة جدا، ولكن ماذا لو كان هناك ثقب أسود على أبواب كوننا؟ يخوض فريق من أوروبا وآخر من الولايات المتحدة سباقا تكنولوجيا محموما وعلى مستوى عال حتى يكون أول من يستكشف قلب المجرة. والآن تمنح تجربة جديدة فريدة علماء الفلك اللمحة الأولى داخل ثقب أسود لرؤية ماذا يوجد في وجار وحش درب التبانة. عصر جديد في علم الفلك بدأ، والأجهزة ذات التقنية العالية في الفضاء تكشف الآن عن كون تهزه أحداث عنيفة. JBL.com تشاندراوسي. شهد العلماء في مجرات بعيدة تشظي المساحة والزمن بسبب ثورات هائلة لدرجة أنها تشل العقول. لتقريب الأمر وصياغته بمقاييس الأرض، فإنه يساوي حوالي تريليون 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 انفجار ذري. ولكن ما الذي يمكنه أن يولد طاقة هائلة لهذا الحد؟ أيا كان هذا الشيء فهو يعيش في مركز مجرتنا درب التبانة، ويعتقد العلماء أنه أكبر وأقوى جسم في الكون، ومع ذلك فهو لا ينبعث منه أي ضوء. إنه ما يعرف بالثقب الأسود. التعريف الأول للثقب الأسود تم اقتراحه من خلال معادلات ألبرت أينشتاين، وهو مسافة وزمن مرتبطان بعقدة قوية، ولكن العالم العظيم اعتقد أنه أمر لا يمكن أن يوجد في الطبيعة. لم يحب ألبرت مطلقا فكرة الثقوب السوداء، كان يراها ملعونة، وهي شيء يجب أن تتجنب الطبيعة حدوثه. إنها الأماكن التي يرتبط فيها الزمن والمساحة بشكل لا نهائي. كان يعتقد أن الطبيعة يجب ألا تسمح بحدوث ذلك. الثقوب السوداء هي بكل تأكيد وحوش عجيبة في الكون، وكان يعتقد أنها غريبة جدا إلى درجة أنه قد لا يكون لها وجود في العالم الحقيقي. فكون معادلتك تظهر أنه قد يكون لها وجود هو أمر لا يؤكد بالضرورة على أنها موجودة في العالم الحقيقي. تم اكتشاف شيء خفي غريب وقوي في مركز مجرتنا قبل 75 عاما. قامت أجهزة التلسكوب اللاسلكية بتسجيل فحيح يشبه صوت البخار. وكعالم فلك شاب كان إريك بيكلين مصرا على معرفة مصدر الطاقة الغريب هذا، وكان عليه أولا أن يعثر عليه. كانت هناك موجة اتصال لاسلكية تدعى ساجيتاريس A، موجة قوية جدا، وكان هناك جدل حول ما إذا كان ذلك هو المركز أم لا. كان علماء الفلك يعلمون أن مراكز المجرات الأخرى مليئة بالنجوم، ولكن عندما حاولوا النظر في مركز مجرتنا كانت هذه النجوم مخفية خلف غطاء كثيف من الغبار الكوني. يوجد غبار كثير بيننا وبين مركز المجرة، وهو غير شفاف، لذا لا يمكن رؤية النجوم الموجودة في مركز المجرة. حتى أعظم وأقوى أجهزة التلسكوب لا يمكنها رؤيتها. كان بيكلين يعلم أن بعض أنواع الضوء غير المرئي لأعيننا بإمكانه أن يخترق الغبار، فالأشعة تحت الحمراء على سبيل المثال تنتقل في موجات أطول. الأشعة تحت الحمراء تخترق الغبار لأن موجاتها الضوئية أطول، والغبار يعتري موجات هذه الأشعة. في الستينيات قام بيكلين بشراء جهاز يكشف عن الأشعة تحت الحمراء من مقاول عسكري وربطه بمؤخرة تلسكوبه.
كان ذلك في أغسطس عام 1966. كانت ليلة جميلة. فيما كنا ننظر بواسطة الجهاز الذي يلتقط الأشعة فوق الحمراء رأينا نجوما أكثر، وزادت الإشارة، وكانت كل نجمة تعطي إشارة أقوى، وكانت الإشارة تزداد كلما اقتربنا من المركز، وكانت النجوم تزداد كذلك. كنا نرى عبر الغبار للمرة الأولى، ومن ثم وصلنا إلى مرتفع، ثم عاودنا الهبوط. علمت فورا أن ذلك كان مركز مجرتنا، درب التبانة، وكنت أول شخص يرى النجوم الموجودة في مركز مجرتنا. اكتشف بيكلين قلب درب التبانة، الموقع المطابق لمصدر الطاقة الغريب، لكن قوتها الهائلة أكدت أن هذه ليست نجمة عادية. اعتقد العلماء أن الشيء الوحيد الذي يمكن له أن يفسر هذا الغموض هو الفكرة عينها التي رفضها أينشتاين، جسم يستعصي على التفسير. ما هو الثقب الأسود؟ إنه شيء ضخم وغامض. هو نقطة كثافة لا نهائية، يصعب علينا فهم هذا الأمر. إنه منطقة انغلق فيها الزمن والمساحة على نفسيهما. الثقب الأسود هو منطقة في الفضاء تكون فيها قوة الجاذبية هائلة، إلى درجة أنه حتى الضوء لا يمكنه الخروج منها. تصل إلى مرحلة يتعذر فيها على الضوء الخروج، وإن لم يكن بإمكان الضوء الخروج فأنت لن تخرج أيضا، وإن لم يكن بإمكانك أو الضوء الخروج فهو ثقب أسود. لا يوجد مصطلح آخر يمكننا استخدامه. أهلا بكم في العالم الغريب للفيزياء المتطرفة، حيث يسقط الزمن والمساحة في العدم. الفضاء نفسه يسقط داخل الثقب الأسود. الأمر أشبه بنهر يسقط من أعلى شلال، إلا أنه في هذه الحالة فالفضاء نفسه هو الذي يسقط من أعلى المنحدر. الأمر أشبه براكب زورق يحاول الصعود عكس اتجاه التيار في نهر يتدفق بسرعة شديدة، فيتم سحبه نحو مركز الثقب الأسود. تصبح الجاذبية كالفيضان الجارف، كلما اقترب المرء ازدادت سرعة الموج، وفي النهاية يتم التوصل إلى أفق الحدث، وهي المنطقة المحيطة بالثقب الأسود، نقطة لا رجوع. تدخل المادة إلى سطح الثقب الأسود وتتقلص نحو المركز، حيث تتدمر في منطقة يتداخل فيها المساحة والزمن بشكل لا نهائي وتختفي. قوة الجاذبية لدى القدمين لو كانتا بالقرب من الثقب الأسود هي أقوى منها لدى الرأس، ويشعر المرء وكأن شيئا يمزقه. تزداد قوة الأمواج إلى حد بعيد، فيما تتجاوز قوة الجزيئات التي تربط لحم الإنسان ببعضه، ولذا ينتهي الأمر بالمرء عابرا الزمن والمساحة كمعجون أسنان عبر الأنبوب. ويؤدي هذا في النهاية إلى تباعد جزيئات الإنسان، فيصبح كما نقول ممطوط. على الرغم من شدة غرابتها، إلا أن الثقوب السوداء هي نتاج هذا الكون المألوف ذي النجوم والجاذبية، وتتولد في هيئة نجم هائل يعرف بالنجم الأحمر الضخم، وهو أثقل ب10 مرات من شمسنا، إلا أنه يحرق نفسه في مدة تساوي جزءا ضئيلا من عمر حياة الشمس. في أعماق هذا النجم يتولد من شدة الجاذبية حرارة هائلة تتجاوز 1,000,000,000 درجة مئوية. يتحد الهيليوم والكربون مع عناصر أثقل كالأكسجين والسيليكون والكبريت، ثم ينفجر النجم داخليا نتيجة قوة جاذبيته الشديدة، مرسلا موجة هائلة ناجمة عن الانفجار. يرفع النجم غلافه في الفضاء وينفجر بعنف في هيئة طارف أعظم، وما يتبقى هو مركز كثيف من الجزيئات دون الذرية، نجم نيوتروني تبلغ مساحته 16 كيلومترا فقط. إنه كثيف للغاية، إلى درجة أن ملء ملعقة صغيرة من مادة النجم النيتروني تزن حوالي 1,000,000,000 طن. في النهاية يكون ضغط الجاذبية كبيرا جدا، إلى درجة أن النيترونات أنفسها تتعرض للسحق ولا يعود هناك شيء لوقف الانهيار.
وهكذا يولد ثقب أسود تبلغ كتلته أضعاف كتلة الكرة الأرضية مليون مرة، إلا أنها مضغوطة بشكل كبير بحيث تغادر الكون المعروف لنا بمعنى الكلمة. تأثير هذه الكتلة ما يزال موجودا في الكون الذي توجد فيه كرتنا الأرضية. الكتلة ما تزال موجودة، وذلك حيث إنها تسبب هذا الانثناء في الفضاء والذي يمتد نحو الأسفل. لقد أصبحت حفرة. أفضل طريقة لتخيلها هي أنه إذا قام المرء بوضع إصبعه فيها فلن يستعيده أبدا. نحن نعرف على وجه التحديد الأثر الذي سيتركه الثقب الأسود على بيئته، على النجوم الواقعة قريبة منه، وعلى الغاز الذي يمر قربا منه ولو بمسافة قليلة. هل سنرى الثقب الأسود في يوم من الأيام؟ لا. ولكن ليس هذا ما يهم. ما يهم هو أنه بإمكاننا أن نرى آثاره. Hey, Vsauce, Michael here, and today we are going to go inside a black hole. It's not going to be comfortable, but it will be pretty fun. Now, first things first, mathematically speaking, anything could become a black hole if you were to compress it into a small enough space. That's right, you, me, this camera, everything in the universe has what is known as a Schwarzschild radius, a tiny, tiny amount of space that, were you to collapse the entire mass of the object into, its density would be so great that its gravitational pull would be so great that not even light could escape from it. You would have a black hole. If you were to compress Mount Everest into something smaller than a nanometer, you would have a black hole. And if you were to compress the entire Earth down to the size of a peanut, you would have a black hole. But fortunately for us, there is no known way to compress Everest or Earth in that fashion. But a star, many, many, many times larger than our own sun, has a much larger Schwarzschild radius. And when it runs out of fuel and can no longer keep itself hot enough, it collapses to a single infinitesimally small point known as a singularity. Its density will be infinite, and so its gravitational pull will be so strong that nothing can escape, not even light. But enough about ways black holes form, let's jump into one. First question, what would it look like from the outside? Well, we know that gravitational fields bend space and time. Stars behind our sun will actually appear to be in slightly different locations from Earth because the sun's gravitational field bends the light coming from those stars. When it comes to the gravitational fields of larger objects like entire galaxies, or for that matter a black hole, the effect is even nuttier. Light coming from objects behind them is significantly distorted, producing smears and smudges. As seen from Earth, the blue galaxy behind this red galaxy is completely distorted like a funhouse mirror. So rather than appearing as it really should, it looks to us like a ring, a smudge all the way around the red galaxy. This is known as gravitational lensing. Now take a look at this simulation of a black hole with a galaxy millions of light years behind it. The galaxy is not really in danger of the black hole's suck, but the light coming off of that galaxy certainly is. Watch as the galaxy passes behind the black hole, and its light is contorted, twisted, and distorted. Now here's a really fun demonstration. What if the Earth were to orbit around a black hole? Looking from the outside, the Earth would look normal at first, but as soon as it passed behind the black hole's gravitational field would warp the light reflecting off the Earth, producing this. For the sake of simplicity, let's jump into a simple black hole, one that doesn't have a charge and isn't moving, and also isn't already sucking up a bunch of matter, so it's just there on its own. As we approach, the distortion of the sky grows greater and greater. A larger and larger portion of our field of view looking forward into the black hole will be filled with darkness. At this point, where half of our field of view has been swallowed up in darkness, we have reached the photon sphere. At this point, light is not going to necessarily get sucked into the black hole, but it doesn't necessarily leave it either. Instead, at this magical point in space, light, photons, can actually orbit the black hole. If you were to stop here for a moment and look to the side, you could theoretically see
the back of your own head, because light reflecting off the back of your head would travel all the way around the sphere of the black hole right back to your face. A gravitational field not only warps space, it also warps time. Now, for most intents and purposes here on Earth, we never have to worry about that. But near a black hole, gravity would be so strong that an observer standing, watching you jump into the hole, would see something quite strange. They wouldn't see you get sucked quickly into the hole. Instead, they would see your approach become slower and slower and slower until you reached a point known as the event horizon. This is a point in space where, once crossed, there's no going back. It is at that point that light can no longer escape. And so to a person watching you fall into the hole, that would be where your journey ended. You would seem almost frozen in space, the light coming off your body becoming increasingly red-shifted until you simply faded into nothingness. They would never see you cross the event horizon. But for you, of course, everything would seem fine and dandy. You would continue past that horizon to your now inevitable death. As you continue to approach the black hole's singularity, your view of the entire universe would get compressed into a smaller and smaller point in space behind you. If the black hole we're jumping into is large enough, things might actually be quite comfortable at that event horizon. We'll know that we're never going to escape and that our lives are pretty much over, but it might take us hours to actually reach a point where things started to hurt. Why would they hurt? Well, the closer you get to the singularity, the more significant the difference in gravitational pull is across space. And so parts of me that are closer to the singularity would be pulled more strongly than parts that were facing away, and my entire body would be stretched toward the singularity. The effect would be so incredible, scientists don't usually call it stretching, they call it spaghettification. Once you reached this point, you would be dead. Your molecules would be violently ripped and stretched apart, and when they got to the singularity, well, we don't really know what would happen. Perhaps they would completely disappear in violation of all the laws of physics, or maybe they would reappear elsewhere in the universe. It's believed that a moving or spinning black hole might actually create what is known as a wormhole, a way of transitioning across space faster than light. Not in any way that violates the laws of science, but in a way that takes advantage of the universe's dimensions. For instance, if I wanted to get from this point to this point, I'd have to travel the distance. But theoretically, a wormhole would do something really crazy. For instance, this. Now, the 2 points are right next to each other and I can travel between them almost instantaneously. But again, this is all theoretical. Luckily, we do have a possible way of analyzing black holes right here on Earth. Enter the dumb hole. Just as a black hole does not permit light to escape, a dumb hole is an acoustic black hole. It won't allow sound to escape. It doesn't have to be nearly as powerful, and scientists have been able to create dumb holes in laboratories using special fluids traveling at the speed of sound. A lot of progress still needs to be made in the world of acoustic black holes, but we may be able to learn an amazing amount of information about how black holes work by looking at how sound is treated in a dumb hole. Now here's another good question. What would it look like to travel at the speed of light, say, toward the sun? Well, surprisingly, you wouldn't just see the sun immediately rush up toward you. No. In fact, initially, it would look almost as if the sun were receding away from you. Why? Because your field of view would vastly increase in size. You would be able to see stuff almost behind you, and here's why. As you sit there, not moving yet, looking at the sun, there's light coming from stuff behind you. But if you travel the speed of light, you will actually reach that light coming from things behind you. As you reached light speed, your field of view would expand like this, concentrating the stuff in the middle. But where are you in the universe? Or here's a better question, where is the center of the universe? Well, this might sound crazy, but it's everywhere. This is known as the cosmological principle. No matter where you are in the universe, everything else will seem to be moving away from you, expanding at the same rate. The universe is expanding, but not like a balloon getting bigger with all the people inside it. Instead, it's as if we are the surface
of a balloon. If you were to put a bunch of dots on a balloon and then blow it up, all of the dots would move away from each other at the same rate. And on the surface of the balloon, there is no center. Take a look at these two layers. They are exactly similar, except the top layer represents a 5% expansion of the bottom layer. Let's say that you live on one of these dots, and you want to measure where everything's moving away from. Well, watch what happens when I line up a dot in the past and the present. Boom. It looks like the center of the expansion. I can do this with any dot. As soon as I choose a dot to be the frame of reference, it immediately becomes the center of the expansion. So while dying in a black hole would be lonely and scary and morbid, when you look up into the sky, think instead about this. No matter where you are or who you are or what your friends or your parents tell you, you really scientifically are the center of the universe. مكنسة كهربائية قوية جدا تبتلع كل شيء يقف في طريقها، حتى إنه يبتلع النجوم والمجرات. لكن الفرق الوحيد أن قوة الثقب الأسود ليست قوة امتصاص، وإنما قوة جاذبية هائلة تبتلع أي شيء، حتى إن الضوء لا يستطيع الهرب منه. كيف يتشكل الثقب الأسود؟ عندما يصبح النجم عاجزا عن إبقاء نفسه مشتعلا، يصبح النجم عندها غير قادر على دعم وزنه الهائل، فإن الضغط الناجم عن الطبقات الهائلة من الهيدروجين تجبر النجم على الانضغاط باتجاه مركزه. هذا الضغط يجعل النجم أصغر فأصغر، وفي نهاية الأمر النجم قد يصبح أصغر من حجم ذرة واحدة. تخيل الأمر، نجم عملاق يتحول إلى شيء أصغر من الذرة. لكن كيف لشيء بهذه الكتلة أن يتحول إلى شيء صغير كالذرة ويحافظ على كتلته؟ يجب أن نعلم أن معظم حجم الذرة فراغ، فكل شيء أمامنا يمكننا تصغيره إذا فرضنا عليه الضغط المناسب. لنأخذ مثال الإسفنج، معظمه فراغات، وبإمكاننا تصغير حجمه بيدنا وسيبقى محافظا على كتلته. لكن الجزء الأهم أن الجسم كلما صغر حجمه دون نقص كتلته زادت جاذبيته. فتخيل قوة الجاذبية التي يملكها الثقب الأسود، إنها هائلة جدا لدرجة أنها تبتلع الضوء. يتألف الثقب الأسود من 3 أقسام رئيسية. أولا، أفق الحدث الخارجي، وفي هذا القسم إنك تستطيع أن تفلت من الثقب الأسود لأن جاذبيته في تلك المنطقة ليست عالية. ثانيا، الطبقة المتوسطة من الثقب، وتسمى أفق الحدث الداخلي. الجاذبية في هذه المنطقة عالية جدا، ولا تفلت أي شيء تلتقطه، بل تسحبه إلى مركز الثقب الأسود. ثالثا وأخيرا، طبقة التفرد، وهي المنطقة التي تكون فيها الجاذبية أقوى ما يمكن. لكن بما أن الثقب الأسود يبتلع كل شيء حتى الضوء، فكيف قمنا برؤيته وتصويره؟ هذا صحيح. لنرى شيء نحن نحتاج أن يصدر أو أن ينعكس عن الجسم الذي نريد رؤيته ضوء، لكن الثقب الأسود لا يصدر الضوء ولا يسمح للضوء أن ينعكس عليه. في الواقع نحن لم نرى الثقب الأسود، لكننا رأينا تأثير الثقب الأسود على المواد المحيطة به، كصدور إشعاعات إكس راي عند ابتلاعه الغازات في المجرة، وكجعله الضوء ينحني عندما يمر بجانبه. ماذا سيحدث إن قفزت في الثقب الأسود؟ حسنا، عندما تصل إلى منطقة أفق الحدث الداخلي، فإن جسمك سيتمدد ثم يتمزق إلى أجزاء وذرات، وهذا الأمر ينطبق على كل شيء. لهذا لا نستطيع إرسال كاميرات لأنها ستنكسر وتتحول إلى ذرات. لكن هنالك اعتقاد تقول لو قفزنا في الثقب الأسود الذي يدور حول نفسه وبقينا أحياء، فإنه سيأخذنا إلى مكان بعيد جدا في الفضاء. هذا إذا اعتقدنا أن الفضاء له أبعاد، أي كالمكعب. فبدلا من سلوك الطريق الطويل، أقفز بالحفرة وأصل إلى الجانب الآخر. على مدى أكثر من 200 عام بقيت قوانين نيوتن للحركة والجاذبية التي ارتكزت عليها الثورة الصناعية ثابتة دون أي تشكيك، حتى العام 1905 عندما غير خريج جامعة زيورخ البالغ 26 من عمره ألبرت أينشتاين كل ما نعرفه. رأى أينشتاين أن الأبعاد الثلاثة
الخاصة بالمكان والبعد الرابع الخاص بالزمان مرتبطة ببعضها ضمن نسيج الزمكان، وأن الجاذبية ليست قوة بل تأثيراً بعاج في الزمكان، وأن هذا الالتواء والتمدد تسببه الأجسام الثقيلة مثل الكواكب والنجوم. وباستخدام هذه المعادلات استنتج العلماء أنه عندما ينفذ الوقود من نجم تبلغ كتلته أضعاف كتلة شمسنا، ينهار هذا النجم تحت ثقل جاذبيته حتى يصبح نقطة بالغة الصغر ذات كثافة لا متناهية. يمكن رؤية المواد الحارة الواقعة تحت تأثير جاذبية هذه الظاهرة الفريدة، ولكن في المنطقة القريبة من الوسط يعتقد أن الجاذبية قوية لدرجة أنها تسحب كل الأجسام حتى جزيئات الضوء، ما يجعلها سوداء دامسة، ولذا أصبحت تعرف بالثقب الأسود. صحيح أنه لم يتم إثبات وجود الثقوب السوداء في حينه، إلا أن إمكانية وجودها شرعت الباب واسعاً أمام نظريات العلماء، وكانت الثقوب الدودية بين أغربها. أظهرت الحسابات أن شروطاً خاصة يمكن أن تجعل ثقباً أسود يشوه الزمكان بشكل يؤدي إلى فتح ممر إلى جزء مختلف في الزمكان، وبات هذا الممر يعرف باسم الثقب الدودي. إن الزمكان رباعي الأبعاد، ولكن إذا تخيلنا أنه سطح ثنائي الأبعاد فإن التشويه الكبير في الجاذبية الذي يسببه الثقب الأسود يمكنه أن يلوي الزمكان وينتج ممراً مختصراً بين موقعين بعيدين في الكون. وخلصت بعض الحلول للمعادلات نفسها إلى أن الثقوب الدودية لا تربط بين مواقع مختلفة في الفضاء فحسب، بل يمكنها الربط بين أزمنة مختلفة أو حتى أكوان مختلفة. وترينا الأفلام والكتب في مجال الخيال العلمي مسافرين عبر الزمن يوجهون مراكبهم في الثقوب الدودية ليقفزوا من دون عناء من جزء من الكون إلى الآخر، أو ذهاباً وإياباً بين الماضي والمستقبل. إلا أن الحسابات حتى الآن تظهر أن الثقوب الدودية إن وجدت ستكون غير مستقرة، وستبقى فترة قصيرة جداً قبل أن تغلق من جديد وتسحق أي مغامر فضائي جريء يحاول أخذ طريق مختصر. ولكن ذلك لن يثنينا عن الحلم بيوم نستطيع فيه تثبيت هذه الظواهر الغريبة بما يكفي للذهاب بجرأة إلى حيث لم يذهب بشر من قبل. وستكون هذه علوماً فلكية مذهلة تسطع في سماء نجوم العلوم.